قال الله تعالى لرسوله الكريم ربين نبي محمدين كسجد وثيابك فطهر يا نبي محمد أفتك يتحرد وجدين رسول صلى الله عليه وسلم الطهور شطر الإيمان وفي كل فتشون جماشي إيمان الرأي جدًا وفتو في كل فتشون قاموا في كل فتشون كيو في كل فتشون جماشة إيمان الرأي جدًا الرسول صلى الله عليه وسلم رواه النسائي وصححه الألباني أقسم رسول صلى الله عليه وسلم حديث جابر بن عبد الله وديسته كيستي غافتك رسولك إيه كين يدفيجد جابر غرباتو كوي أرجيجد عليه ثياب وسخة كان أفني طري وي الرجرت فقال أتما الرسول جدين ما كان يجد هذا ما يغسل به ثوبه نمتشكون أفتا بشان ittiin uffata isaa miiccatu dhabemo maaliif uffata xurii kanaan uffata qulqullinaan qabne kanaan deemaa jedhe rasuulli sallallahu alaihi wasallam